وهنا البنات اختي عشاق النمر، جبت لكم اختي الجديد اختي في النمر، وجبت لكم اختي والهوسه البنات، ثمن هوسه البنات. هذه جوهره البنات، شوفوا البنات راه جوهره حرير تبارك الله ما شاء الله في النمر، حيت بزاف اللي كيقلبوا على هذا النمر وما تيلقاوش. هذه البنات جوهره وفيها الكريب، فيها حتى الكريب النمر. شوفوا البنات الكريب كيدير غزال كله طايحة البنات. بالنسبة للثمن ديال الكريب هذا داير 100 درهم، بالنسبة للجوهره دايرة 150 درهم. بالنسبة لهذا البنات حتى هو فن البنات غزال، هذا داير حتى هو 100 درهم. بالنسبة للعنوان فين كاين رشيد البنات، راه كاين في سيدي مومن، سيدي مومن القرون، ماشي جوهره، تيقولوا لي جوهره، راه متكي على مسجد الاحسان والمدرسة ديال الدعم ديال الاحسان. اتواب رشيد راه معروف، الزنقة ديال بيم غتدخلوا معاها، راه تبارك الله ما شاء الله.